جديده. الحلقه ان شاء الله نكملوا فيها الجونكسيون بي ان ديالنا. دونك كنا تكلمنا اخر حاجه تكلمنا على الحلقه اللي فاتت هي تكلمنا على لا جونكسيون بي ان. لوسكو لا جونكسيون بي ان تكون عندي لا جونكسيون بي ان هناك تكون عندي لا زون دو ترانزيسيون داكور. يكون عندي لو بور قلت لكم هنايا لو دونور داكور. فوالا دونك هذه كتسمى لا زون دو ترانزيسيون. علاش lorsque j'augmente en inverse bien sûr en inverse et là lorsque j'augmente B donc le champ devient plus fort كيف ما قلت لكم كيولي قوي بزاف. دونك هاد لا زون هادي كنكاسي لا ليزون بين لي زاتوم داكور. كنليفي لي واحد لي بورتور دو شارج وهاديك لي بورتور دو شارج فون ديفيزي ا droite et à gauche داكور. فوالا دونك القليل منهم اللي غيجوز من هنا داكشي علاش انا كناخذ اي براتيكمون هو زيرو داكور. كناخذ اي اللي هو اشنا هو قلت لكم تقريبا هو 1 نانو امبير اللي هو 10 على بويسونس موان 9 امبير تقريبا هي 0 امبير براتيكمون داكور ماشي تيوريكمون. فوالا دونك هاد لو كورون امتى كيكون عندي لوغسكو جابليك واحد لو سوي كيف ما في الديود بولاريزاسيون اون ديريكت كنابليكي واحد سوي في دي. دونك هنا كنابليكي واحد لو سوي اللي سميتو سوي دو زينر كيتسمى بي زينر داكور. اتونسيون دو زينر attention de Zener. Voilà. De سميتو دابا غندوزو بيان سور في البولاريزاسيون اون ديريكت. شوف بالنسبه للسيمي كونديكتور في البولاريزاسيون ديريكت بالنسبه للسيمي كونديكتور سيليسيوم باغ اكزومبل كناخذ في دي من 0.6 فولت حتى 0.7 فولت. دونك لينونسي اللي كيقول لك. وبالنسبه للسيمي كونديكتور جيرمانيوم تقريبا في دي كناخذوها هي 0.3 فولت داكور. دونك هاد في دي شنو هو المعنى ديالو هاد في دي يعني خاصو il faut appliquer exactement les valeurs de la barrière de potentiel يعني de VD d'accord. c'est appliquer les valeurs exactement ديال الباريير باش يدوز ليا الكورون. باغ اكزومبل غنقول لك مثلا انت مثلا عندك واحد دينامو. هذيك الدينامو قال لك اسيدي انا ما كنقبلش قوه من 12 فولت مثلا. الا درتي ليه اقل من 12 فولت ما غاديش يخدم. الا درتي ليه قوه من 12 فولت غادي يتصودا داكور. دونك يعني خصك تعطي لا فالور ديالو اكزاكتومون 12 فولت. دونك هذه كذلك مثال سنعطي واحد لا فالور اكزاكتومون وبيان لا ديود غيولي دونك داكور. دونك الكاركتيستيك كيف ما شفنا دونك شفنا بانه اي ان فونكسيون دو في اي ان فونكسيون دو في سي une caractéristique اللي هي اكسبونسيال دونك بحال هكا. دونك هذا هو السوي في دي d'accord. Pour les valeurs inférieures strictement VD la diode reste bloquée. Pour les valeurs supérieures ou égales à VD donc la diode devenait passante. Voilà. دابا غنشوفوا لي موديل ايكيفالون د لا ديود. دابا غنشوفوا موديل ايكيفالون د لا ديود. دونك هذا الشيء جيستومون روكابيلاتيف. دونك موديل ايكيفالون د لا ديود. Donc modèle équivalent de la diode ou bien modélisation de la diode. Voilà. Donc كيف ما كتعرفوا الكاركتيستيك ديال لا ديود شي حاجه نديروها بحال هكا داكور. يعني I en fonction de V. C'est une forme caractéristique liée exponentielle. D'accord. Exponentielle. Et en direct, ça veut dire quoi? Ça veut dire I total. تقريبا هو I D. D'accord. On est en inverse. كنعطي واحد كيكون عندي واحد الكورون دو ساتوراسيون كيدوز لي من هنا وكيبقى مبلوكي ما كيدوزش ليا الكورون. خلي هذيك اللي في الزينه ما نهضرش على هذيك. دونك هذه هي الكا ديال اون انفيرس داكور. اون انفيرس فوالا. دونك هذا هو في دي
السي ديال يخدم اون ديريكت. الفي ديالنا تقريبا هو 0.6 فولت او بيان 0.7 فولت بالنسبه للسيمي كوندكتور سيليسيوم، وبالنسبه للسيمي كوندكتور الجرمانيوم تقريبا كناخذوا هو 0.3. المهم نتوما غتشوفوا لي نونسيت ديال ليكزارسيس شنو يقول لكم، واش سيليسيوم ولا جرمانيوم. داكوغ دابا غنخدموا على لي 3 موديل اللي عندنا. دونك عندنا 3 موديل. دونك شوف lorsqu'on est en train de faire واحد ليكزارسيس، دونك يعطيني واحد سيركوي فيه ديود باغ اكزومبل. هاد السيركوي فيه ديود ما نقدرش ندير الكالكول حيت الديود ما كنعرفش ندير بيه الكالكول. دونك هذا السيمبل صعيب باش ندير بيه الكالكول. بور سولا كنرومبلاسي باغ واحد جينيراتور او بيان طونسيون او بيان كنرومبلاسي بشي حاجه اللي انا عارفها. داكوغ دونك حنا هادشي اللي غنشوف. نورمالمون عندي 3 موديل. داكوغ عنده البروميير موديل عندي 3 موديل. عندي 3 موديل. عندي الموديل 1 هو الموديل ايديال. عندهم الموديل ايديال. الموديل ايديال فوالا. هذا الموديل اشنو كيقول لي؟ كيقول لي كيسيبوزي بان لا ديود عنده واحد لا سوي نيغليجابل. داكوغ سي ان موديل كي سيبوز كو لا ديود ا ان سوي نيغليجابل. دونك هذا هو سميتو سي ان موديل qui suppose que la diode a un seuil négligeable. تقريبا زيرو. داكوغ يعني في دي تقريبا هو زيرو. حتى ار دي جايه كيسيبوزي بانها تقريبا هي زيرو. داكوغ يعني شوف معايا مزيان. عندي لا كاركتيرستيك انا ديال الديود. اشنو عندي في لا كاركتيرستيك ديال الديود؟ شوف معايا. عندي هذا هو اي اون فونكسيون دو في عندي سيت اون فورم اكسبونسيال كيف ما قلت لك. دونك هنايا عندي واحد اكسبرسيون دو اي ساتوراسيون هنا تقريبا هو في تي. دونك اشنو كيوقع؟ شوف معايا مزيان. دونك ما عنديش سي، انا ما عنديش في دي تقريبا هي زيرو. داكوغ في دي تقريبا عندي هي زيرو. صافي كون صافي بان هذا غيولي لي هنا غيتكوانسيدا ليا مع دي، وعندي ار دي تقريبا هي زيرو. يعني هذا دونك لا في دي ما عنديش و ار دي شي ما عنديش. دونك هذا تقريبا غيتكوانسيدا يولي تقريبا مع هذا. داكوغ فوالا. وهذا الكورون انفيرس. داكوغ هذا الكورون انفيرس قلت لكم تقريبا هو 1 نانو امبير. داكوغ دونك سي ان كورون اللي هو تري تري فيل. داكوغ مي بور سولا غادي حتى هو يقدر يرجع لي هنا. داكوغ دونك غيولي لي لا ديود بحال هكا. دونك يولي لي لا ديود بحال هكا. لو شيما ايكيفالون د لا ديود سميتو الكاركتيرستيك د لا ديود غتولي لي بحال هكا. دونك عندي هنا اي اون فونكسيون دو في، عندي هنا اون. دونك غتولي لي هنا غيلصق لي هنا. داكوغ هذا اللي كان عندي هنا غيلصق لي هنا. فوالا. وهذا اللي كان عندي هنا تقريبا هو كورون اللي هو تري تري فيبل. دونك غيتكوانسيدا ليا مع لاكس ديال طونسيون. دونك يولي تقريبا هو هذا. فوالا هذا هو الموديل ايديال. داكوغ هذا هو الموديل ايديال. دونك هنا كتكون عندي في دي est égal à 0, RT est égal à 0. Voilà. Donc, la caractéristique de le court-circuit. D'accord? C'est une caractéristique de court-circuit. Après, c'est une caractéristique d'un court-circuit. D'un court-circuit.
يعني انتربتور يا اما اوفر يا اما فيرمي سا ديبون داكور. دابا غنشوفو هادشي في لاليو في الجراف. دابا غنشوفو في الشيما ديال الديود اشنو غيبقى. شوف ناخذ لا ديود لوسك ملي كتكون عندي البولاريزاسيون اون ديريكت يعني الديود فوالا. دونك نرومبلاسي باش دونك كيف قلت لكم واحد كورت سيركوي داكور اون ديريكت كنرومبلاسي الكورت سيركوي. دونك ان ديريكتور فيرمي اوفر داكور باش ما عندوش سيري وما عندوش ريزيستونس. دونك ار دي ايت ايكال 0 في دي ايت ايكال 0. دونك اون انفيرس اشنو غيوقع. شوف اون انفيرس دونك غناخذ لا ديود غنرومبلاسي باش بانتيريبتور سيركوي اوفر داكور على حقاش حيت ما عندوش عندي الكولون دونك يكون عندي هذا اوفر. دونك غيكون عندي واحد انتيريبتور اوفر داكور. هنا كور سيركوي نيسو سيركوي اوفر داكور. دونك هنايا فوالا دونك هذا بي وهذا ان. دونك هذا هو لا طونسيون في بي ان. دونك هذا بي وهذا ان هذا هو لا طونسيون في بي ان. شوف معايا مزيان اون ديريكت كيكون عندي في بي ان بوزيتيف اون انفيرس كتكون عندي في بي ان نيجاتيف داكور. فوالا هذا هو الموديل ديال كتكون عندي لو ديود باسونج. داكشي علاش كنرومبلاسي بانتيريبتور فيرمي. دونك ديود باسونج اون انفيرس كيكون عندي ديود بلوكي داكور. فوالا داكشي علاش كنرومبلاسي بانتيريبتور اوفر. دابا غنشوفو الموديل ريال الموديل سومي ريال داكور. غنشوفو الموديل سومي ريال. Voilà. Donc le modèle, deuxièmement, modèle, ou bien parfait, modèle semi-réel. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il s'approche de la réalité. Mais chez réalité, réelle, 100%, il s'approche de la réalité. Il s'approche de la réalité. Il s'approche de la réalité. يعني كيقرب ليا من الواقع. داكور. انا تقريبا كناخذ ار دي ريال تقريبا كناخذ ار دي تقريبا هي زيرو داكور. سي ان موديل كي سيبوز دونك سي ان موديل كي سيبوز بانه لا ديود عنده واحد ريزيستونس نيجليجابل داكور. يعني كان عندك واحد السيركوي واحد ليكزرسيس فيه واحد لا ديود وعندك مثلا هاد لا ديود مركب مع شي سيركوي وهاد السيركوي فيه واحد لا ريزيستونس. هاد لا ريزيستونس عندك كبيره تقريبا 100 كيلو 100 كيلو اوم 200 كيلو اوم اي انسي سويت. دونك شي حاجه كبيره بزاف. دونك نقدر نيجليجي ار دي دوفون هاد ريزيستونس حيت هاد ريزيستونس تقريبا كبيره بزاف على ار دي. دونك قريبه بزاف على ار دي. دونك جو بو نيجليجي ار دي لا ديود داكور. جو بو نيجليجي ار دي لا ديود. دونك هذا هو الموديل سومي ريال داكور. فوالا دابا غنشوفو شنو يوقع على ليشيل الميكروسكوبيك. Donc, le caractéristique, اشنو كيكون عندي؟ كيكون عندي اي en fonction de v. اي en fonction de v. الكاركتيرستيك اللي شفتوها اشنو كيوقع؟ انا عندي واحد اي انفيرس تقريبا غيجي هنا غيبلوكي ولكن هنا كيدوز ولكن غيدوز ديال فونكسيون ديال واحد الكاركتيرستيك اللي هي فيرتيكال. علاش؟ حيت ار دي تقريبا حيت ار دي عندي زيرو. حيت ار دي عندي زيرو وانا قلت لك كيتحكم ليا في هذا المليان ديال الميلان ديال هذا الطراساج هذا هو ار دي. دونك الا كانت ار دي راه كيكون عندي لا بونش حيت لا بونش هو 1 سور ار دي. دونك لا بونش غيكون عندي طون فيغ لانفيني داكور. بوغ سولا علاش كندير هاد الكاركتيرستيك فيرتيكال حيت ار دي ما عنديش. الا كانت عندي ار دي كيكون مايل شويه دونك راه ريزيستونس لا ديود هي اللي كتحكم ليا هنا في سميتو داكور. فوالا
فوالا دونك هذا هو الكونسيبت ديال هاد سميتو فوالا. دونك تقريبا هذا راه كيف قلت لكم لا بون طون انفيني. دونك لا بون تقريبا طون vers l'infini. دونك لا بون طون vers l'infini. Ça veut dire ان هذا يولي ليا بريسك فيرتيكال. دونك هذه ماشي شي فالور اللي تقدر تقرا ليا هنا، ولكن اس راه هي ان نانو امبير. دونك جو بو نيغليجي يعني هاد اس تقدر تولي ليا مكوانسيديا مع في. دونك الموديل غيولي ليا بحال هكا. نرسم هنا ونعاود نرسم هنا. دونك يولي ليا بحال هكا. شوف نعاود نرسم هنا باش لكم داكشي واضح. دونك يولي ليا بحال هكا اي اون فونكسيون دو في. فوالا اي اون فونكسيون دو في تقريبا يولي ليا بريسك فيرتيكال بحال هكا. داكوغ يولي ليا بحال هكا. فوالا دونك presque vertical. Donc on a RD est égal à 0. Voilà, on a dit. Alors le modèle semi-réel, d'accord. علاش هذا لصقتو معنا؟ حقاش حيت عندك اي انفيرس، عندك اي ساتوراسيون هي 1 نانو امبير تقريبا هي 0. داكوغ براتيكمون هي 0. دونك فوق لا رسمت الكاركتيرستيك ديالها بحال هكا. دابا غنشوفو هذا السيمبول ديال لا ديود. داكوغ باش نخدمو في السيمبول. شوف معايا مزيان. عندك لا ديود اون ديريكت، تشد لا ديود ديالك فوالا كوتي بي كوتي ان، كترومبلاسي باش واحد لو سي ار دي ما كايناش. دونك كترومبلاسي بار واحد لو سي بليس موان. دونك هذا هو في دي. داكوغ لا ريزيستونس اي ايكال ا زيرو. ريزيستونس ار دي اي ايكال ا زيرو. فوالا دونك هذا هو في ان كيكون عندك بوزيتيف لوسك باسكو عندك لا بولاريزاسيون اون ديريكت. دونك هنا كيكون عندك لا ديود باسونج. داكوغ يكون عندي لا ديود باسونج. ديود باسونج Voilà. En inverse, شنو كيكون en inverse؟ نشد لا ديود كوتي بي كوتي ان كنرومبلاسي باش en inverse يكون عندي لا ديود بلوكي. صافي انه في بي ان كتكون عندي نيجاتيف. في بي ان نيجاتيف. دونك ديود بلوكي. ديود بلوكي. داكوغ يعني هذاك رومبلاسي باش واحد سيركوي اوفير. سيركوي اوفير. فوالا سيركوي اوفير. فوالا دونك هذا المكان. فوالا دونك باقي لنا موديل واحد اللي هو الموديل ريال. دابا غنشوفو الموديل ريال. دونك كانت هذه هي نهاية الحلقة. دونك الى عجبكم هادشي كتبوا لي في الكومونتير انه عجبكم. الى بغيتو نزيد نكمل كتبوا لي نزيد نكمل. الا ما بغيتوش قولوا لي ما نكملش. داكوغ استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله.